زين، هسه انت من يا فريق؟ فريقي؟ فريق دلو؟ لا، دلو، شو اسوي؟ ها؟ دلو، انا شو اسوي؟ يا صراحتك. اي والله، شو اسوي؟ ما تدري. يلا، دلو وياك. يلا حسون، شو تحب تلعب ويانا؟ فوانيس لو اسئلة منوعه، لو شنو؟ لو ذكريات، ذكريات. عراقيه. زين، خليني اقول لك شغله. اي. شو رايك العب الطيب؟ عزل عزاك. شكرا جزيلا، شكرا. يعني اكيد كل شخص يعبر عن اخلاقه، يعني ابد ما راح تتغير من الجو اللي احنا عايشينه. يلا. شلوني معك بي؟ امسيك هدول. شو هدول؟ هدول حصتك. 25 ورقة؟ ايه، 25 ورقة. لما قلت لك لا تستعجل على رزقك كنت بعرف شو عم بحكي. الله يخلي لنا اياك ويديمك يا بيك بجاه سيدنا محمد. ايش قد عدد محافظات العراق؟ 18. قد؟ 18. عددي لي. والله كركوك وبغداد وأربيل وتركيا ولندن. زين بن زين انت. هاي مو حرية، هاي مضرطة. فتح فتحك علي فتح. ولا بريد، اطلع بس اطلع. ابن القواد، اقعد واسكت. جماعة الجقاير، راجع لكم بقوة، راجع لكم بقوة. جماعة الجقاير، دخن دخن، كله كذب. هذول الاطفال لما يدخنون، ايوه، على شيء يدخن جقاير، يعني مسلمة من ورا، الورا ماله صاير هوره. الله يشد دولكه، قول له دولكه. بل انا يقول لك صغار عمره 13 سنه، 9 سنوات، دولكه صوت، انت صوت. الولد اللي وياي اللي يختلف لبسه. اي. هذا كاكاو البرنس. زين، ليش سموه كاكاو؟ هو كاكاو. فديت كاكاو يا عم، شنو انتوا كلكم كاكاو. تعرفين هذا الشخص؟ هو ولا لا؟ يوم كنا صغار في ربوع الدار نرسم الافكار، ورد وياسمين، عازف الاوتار. كل دفاتر، اي واحد بجيب دفتر واغسل وضع نيجه ورب العزه. يلا، الكل دفاتر طلع، اي واحد بطلع دفتر اطلع طيزه، يلا. افلشه والله والله. ما اقدر اكمل، والله ما اقدر اكمل، بالعباس. ليش كذا؟ ما في خوف والله. ليش كذا؟ ما في خوف. انتبه ها. اكفر كفر هسه، يقول ليش تكفر؟ هو شيء جسم الإنسان ينظف، ما أدري. لا يا قلب البخل اهم. ليش؟ شنو سببها ليش؟ وضعي صعب. السؤال يقول: شنو الحيوان اللي يعيش بين المحيطات والبحار؟ حيوان يعيش بين البحار والمحيطات. نقدر نغير لك السؤال، عادي. اشكرك، هاي طبعا هاي من اخلاقك الطيبه. عندك نشيد؟ حافظ لنا نشيد، آية، دعاء؟ اعطيني نعال بلا زحمه، اعطيني نعال. تمام، نغيره هم. شنو اسمك؟ وياكم نونة جادة. عاشت الأسامي، حافظت لنا أنشودة؟ لا. دعاء، سورة، آية، أي شيء حافظت لنا؟ لا. تمام، تحبي؟ ضاربها 3 مرات، وكل راشدي ضارب لها مشتري لها بيت، والراشدي الاخير اشترى لها شقه بدوله. بس قولي لي، الحجي ضاربك راشدي وينطيك بيت، لعد لو يضربك من شو ينطيك؟ ربي يطول العراق، ربي يعرض العراق، ربي يستر العراق، ربي يطول شعري ويسترني. ظبطت الحكم يا حسن؟ ظبطته يا باشا. ظبطت الاثنين lineman؟ ظبطتهم يا باشا. الواد الجون بتاع الفرقة الثانية قلت له هوديه الاهلي؟ قلت له يا باشا. على بركة الله. ماشي يا امير من ناحية اليمين، احتكاك مورجان بالقلم، يا نهار ابيض، ضربني وبكى، سبقني واشتكى، كارت ايه؟ كارت احمر، امير بره، يا نهار ابيض، ضربه جزاء صحيحه لمورجان، تركيز عالي قوي. داخل مورجان، هوبا، الله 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 الله، جوه الجول، الله عليك يا حبيب والديك، روعه يا ابني روعه، 3. ها؟ ايه. ها؟ شو؟ Okay, good. شو؟ Good. هاي مطيني. Qu'est-ce qu'il nous a donné, Saddam؟ Il nous a fait mourir de faim. Il nous a affamés. تمام، شنو لون حذاك بدون ما تشوفها؟ انا ماشي بطلع من هالكوكب. لكن أنت كذلك راح أسأل السؤال، بيون نتذوق الطعام؟ بالخاشوقة. أين ولد الإمام الحسن عليه السلام؟ ما أعرف. شكو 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 حيدوري. زوجة الإمام علي شنو اسمها؟ آمنة بنت وهب. روح عمو، روح روح عمو، روح روح روح، لا خلي الناس تضحك عليك، روح بعد ليش تسوي له. عشان صيدلانية. اوه، بالتوفيق. زين، اذا اجي اخذ منك دواء، اريد اخذ دواء واريد اخذه ببلاش، تنطيني اياه ببلاش لو لا؟ لا. انا اختفيت، انا اختفيت، انا اختفيت. ليش؟ انا رجال على باب الله. اذا ما عندي فلوس، اذا واحد فقير ما عنده فلوس اجاك قال ليش انا ما عندي فلوس، عادي تعطيني دواء، تعطيه ولا؟ لا، ما اخذ من عندك. من وين؟ العراق. انا ما ادري، انا غير كيفاوي غير. أين ولد الإمام الحسن عليه السلام؟ بالمدينة المنورة. مبروك عليك ربع مليون دولار. إلى هنا وإياكم انتهت حلقتنا لهذا اليوم، انتظرونا في حلقة جديدة إن شاء الله، إلى اللقاء. يلا bye bye. انت وين رايح؟ ماذا لو عاش رونالدو في العراق؟ أعتقد أن هكذا سوف تكون النتيجة. سميرة يوي سميرة سميرة يوي يوي سميرة. راح يرجعون يقلبون الكون، بس الله اللي يستر من يلتم. كابتن علاء، بقول لك hard luck كابتن عمرو. ايه hard luck؟ ايه هي دي كوره؟ ضربة جزاء مش ضربة جزاء، وفاول مش فاول، والدقيقة 51 وبيلعب ولينا ضربتين جزاء، في ايه؟ في ايه؟ انا عايزين تنزلوا داخلية؟ نزلوها، في ايه؟ مين الحكم ده؟ انا عايز اعرف. ايه ده؟ انا ما احب العين. انا ما احب العين. هاي ناب بيضة ام عيون، شوف شلون شكله. إيه هذا حسه كبير، ما اريده. كنا حلو بس مو حلو، أنا أدري مو حلو لأن أنا جربته وما حبيته. جلاتي مالتي. جلاتي مالتي. Okay، هسه أنا أريد مالتك. تدري مالتي؟ اليوم بيبعت لك. خلينا ننسى اللي صار ونبلش عن جديد. مشوا معي تعرفكم على مشهر فخر الانتاج الاردني. تلعب كرة قدم مع الصحابة، نعم والله. المرمى ايكر كاسياس، يمينا كارفاخال، من اليسار برازيلي مارسيلو، وسط الدفاع عودة ال tandem بيبي وسيرخيو راموس، وسط الميدان مودريتش الكرواتي مع كروس والرائع ايسكو، ثم البي بي سي بيل بنزيما كريستيان.